ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول. الله. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول. الله. ما شاء الله. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. أحسنت أحسنت. ما شاء الله. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. ما شاء الله. وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. أحسنت. ما شاء الله. ما شاء الله. يسألونك عن الأنفال ما شاء الله. ما شاء الله. قل الأنفال لله والرسول. ما شاء الله.
الله. جميل. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. ما شاء الله. وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. جميل ما شاء الله. اللهم زد فزد. اللهم زد فزد. وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. ما شاء الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. يسألونك عن الأنفال. أحسنت. أجملت أكملت. ما شاء الله. ما شاء الله. حسين. قل الأنفال لله والرسول. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن قل الأنفال لله والرسول. ما شاء الله. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. ما شاء الله. أحسنت. جميل. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال والله حسين ما شاء الله. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. حسين ما شاء الله ما شاء الله. نعرة تكبير نعرة تكبير. ضيوفنا العالي المقام شيخ عيدي شعبان من تنزانيا دامت بركاتهم. عزمة قرآن عزمة قرآن شيخ شعباني. يسألونك عن الأنفال سبحان الله. قل الأنفال لله والرسول ما شاء الله. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. والله حسين أحسنت وأجملت وأكملت. ما شاء يا ضيوفنا العالي المقام نبر قلوبنا بحسن صوتكم. جزاكم ربنا جزاء جميلا جزاء كثيرا. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. ما شاء الله. وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. ما شاء الله. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا
أحسنت وأجملت وأكملت. أيدكم الله بروح القدس. ما شاء الله. حسين حسين. اللهم زد فزد. وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. ما شاء الله. جميل جميل. فنان فنان فنان. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. جميل. ما شاء الله. أيدكم الله بروح القدس. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. اللهم زد فزد. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ما شاء الله. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ما شاء الله. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. ما شاء الله. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ما شاء الله. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته
أكبر، الله أكبر. جميل جميل، أحسنت وأجملت وأكملت. الله أكبر الله أكبر. نفر قلوبنا بحسن صوتكم يا ضيوفنا العالي المقام. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ما شاء الله. أولئك هم المؤمنون حقا. الله أكبر. لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها كمالا كمالا. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها ما شاء الله. والسماء وما بناها. الله الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله. إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. زين. اللهم زد فزد، اللهم زد فزد. بارك الله في حسن صوتكم. ما شاء الله ما شاء الله. جميل ممتاز. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
والشمس وضحاها الله ما شاء الله. والقمر إذا تلاها ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. جميل ما شاء الله. اللهم زد فزد، اللهم زد فزد. الله أكبر، الله أكبر. فنان فنان فنان. ما شاء الله. والسماء وما بناها ما شاء الله. والأرض وما طحاها سبحان الله. ونفس وما سواها ما شاء الله. فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها قد أفلح من زكاها. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. نعرة التكبير، نعرة التكبير. تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، عصمة قرآن، ضيوفنا العالي المقام شيخ عيدي شعبان دامت بركاتهم، شيخ عيدي شعبان دامت بركاتهم. جزاكم الله، جزاكم ربنا. قد أفلح من زكاها ما شاء الله. الله
بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ما شاء الله. والله أكبر. الله أكبر. ولله الحمد. ولله الله. والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. الله، أحسنت وأجملت وأكملت. نبر قلوبنا بحسن صوتكم. جزاكم ربنا جزاء كثيرا، جزاء كاملا، جزاء جزيلا. ما أحسن صوتكم يا المقيم، ما أحسن صوتكم. دام الله ظلكم علينا بصحة وعافية. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله. ألم يجدك يتيما فآوى. ما شاء الله. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا الله الله. فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة
الله الله، ما أحسن صوتكم، ما أحسن صوتكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. والضحى الله. والليل إذا سجى. ما شاء الله ما شاء الله. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ما شاء الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما شاء الله ما شاء الله. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. سبحان الله. بارك الله. ما شاء الله أحسنت جميل. ما شاء الله. بارك الله فيك. ما شاء الله ما شاء الله أحسنت جميل. نعرة التكبير، نعرة التكبير. عزبة قرآن، عزبة قرآن. ضيوفنا العالي شيخ عيدي شعبان دامت بركاتكم، شيخ عيدي شعبان دامت بركاتكم. ما أحسن هذا الصوت، ما أحسن هذا الصوت، جميل جدا.
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. ما شاء الله. تشفك تشفك.